قراراً حكومياً بتعديل الحد الأدنى لأجور. نشرت الجريدة الرسمية في العدد 30 مكرر الصادر في 30 يوليو سنة 2025 قرار رئيس مجلس الوزراء رقم 2594 لسنة 2025 بشأن تعديل بعض أحكام قرار رئيس مجلس الوزراء رقم 1627 لسنة 2019 بتقرير الحد الأدنى للأجور للموظفين والعاملين لدى أجهزة الدولة والهيئات العامة الاقتصادية. وأوضحت الجريدة الرسمية أن القرار جاء بعد الاطلاع على الدستور وعلى قانون الهيئات العامة الصادر بالقانون رقم 61 لسنة 1963 وعلى قانون الخدمة المدنية الصادر بالقانون رقم 81 لسنة 2016 وعلى قانون المالية العامة الموحد الصادر بالقانون رقم 6 لسنة 2022 وعلى القانون رقم 89 لسنة 2025 بتحديد نسبة العلاوة الدورية للمخاطبين بقانون الخدمة المدنية ومنح علاوة خاصة لغير المخاطبين بقانون الخدمة المدنية وزيادة الحافز الإضافي للعاملين بالدولة وبتقرير منحة خاصة للعاملين بشركات القطاع العام وقطاع الأعمال العام. وأشارت الجريدة الرسمية إلى أن القرار جاء بعد الاطلاع أيضا على القوانين واللوائح الخاصة المتعلقة لشؤون العاملين بالجهات الإدارية غبر الخاضعين لأحكام قانون الخدمة المدنية وعلى قرار رئيس مجلس الوزراء رقم 1627 لسنة 2019 بتقرير الحد الأدنى للأجور للموظفين والعاملين لدى أجهزة الدولة والهيئات العامة الاقتصادية وتعديلاته. وبعد موافقة مجلس الوزراء المادة الأولى من القرار اعتباراً من أول يوليو سنة 2025 تعدل قيم الحد الأدنى لإجمالي الأجر الواردة بنص المادة الأولى من قرار رئيس مجلس الوزراء رقم 1627 لسنة 2019 المعدل بالقرارات أرقام 1421 لسنة 2019 1455 لسنة 2021 1325 لسنة 2022 4017 لسنة 2022 1408 لسنة 2023 4220 لسنة 2023 631 لسنة 2024 بحيث لا يقل الحد الأدنى لأجور الموظفين والعاملين لدى أجهزة الدولة والهيئات العامة الخدمية والاقتصادية عما يأتي: الدرجة الوظيفية أو ما يعادلها: الممتازة 13500 جنيه شهريا، العالية 11250 جنيها شهريا، مدير عام 10250 جنيها شهريا، الأولى 8500 جنيه شهريا، الثانية 8000 جنيه شهريا، الثالثة 7750 جنيها شهريا، الرابعة 7000 جنيه شهريا، الخامسة 7250 جنيها شهريا، السادسة 7000 جنيه شهريا. المادة الثانية من القرار يستبدل بنص المادة الثالثة من قرار رئيس مجلس الوزراء رقم 1627 لسنة 2019 المشار إليه النص الآتي: اعتباراً من أول يوليو سنة 2025 يستحق الموظف أو العامل حافزاً تكميلياً يمثل الفرق بين إجمالي الأجر والحد الأدنى للأجر المنصوص عليه في المادة الأولى من هذا القرار، مع مراعاة ما يأتي: 1. شرطة عند حساب الفرق يتم الأخذ في الاعتبار أي مكافآت أو بدلات أو مزايا نقدية تصرف الأغراض لها صفة العمومية أو تصرف بصفة جماعية، سواء كانت شهرية أو دورية لمرة واحدة أو عدة مرات في العام الواحد، وما تقرر بموجب القانون رقم 89 لسنة 2025 المشار إليه، أيا كان مصدر التمويل أو الباب الموازي الذي يتم الخصم عليه،
وعلى أن يحسب متوسطها الشهري بالجنيه في أول يوليو 2025. 2. شرطة لا يؤخذ في الاعتبار لدى حساب الفرق المشار إليه ما هو مقرر من حافز جذب العمالة والحافز التعويضي والحافز الإضافي المقرر بموجب القانون رقم 76 سنة 2019 وبدلات التفرغ وبدلات ورواتب الإقامة في المناطق النائية والبدلات المقررة عن ظروف ومخاطر الوظيفة وقيمة أي مزايا عينية، وتظل تصرف هذه المكافآت والبدلات والمزايا لمستحقيها وفقا للقواعد المنظمة لها. 3. شرطة تسري الضوابط العامة لاستحقاق الحوافز والمكافآت والبدلات التي يتقاضاها الموظف أو العامل على الحافز التكميلي المشار إليه.